قابل المنتج جمال العدل بحفل زفاف ابنه أحمد العدل، وأقيم الحفل بأحد الفنادق الكبرى بحضور كوكبة من نجوم الفن والإعلام، أبرزهم يسرى ولبلبة وعبير صبري وريهام حجاج وأحمد فهمي والملحن عزيز الشافعي والسيناريست أيمن سلامة وهالة صدقي والإعلامية لميس الحديدي والإعلامية بوسي شلبي، وأحيا حفل زفاف الفنان تامر حسني. حلو المكان يا اصحاب زمان.